الوردي احمد، نائب رئيس الجمعيه. اخويا، هاد ال marché عندنا من 1990 مبرمج، بانيه مجلس البلدي. دابا جابوا شهادة غير قانونية ديال الهدم، حائط سوق يومي، شهادة مزوره. تصبح المخزن هنا المقوى، والمخزن كل نهار يجي يهددنا. المقاول يجي، مول البلاد اللي شرا، جا شراها واحد داز فينا. احنا دراوش، ما عندنا والو. احنا خرجونا طوال، هما ريبوها، هما كل شيء يهدموه، داو كل شيء، صافي. كنطالبوا المطاي حقنا، حق 100 واحد. راه داز فينا لا والي لا باشا لا قايد لا كل شيء، ما عندنا حتى حق، ما بقاش عندنا الحق. سويقه ديال العامريه، ال marché، marché ماشي سويقه، marché بالماء والضوء وكل شيء. حنا دابا درنا المطالب ديالنا، مشينا للوكيل، قال لك جمعوا الناس فوتوكوبيات وجيو عندي. حنا نمشيو عند الوكيل ونمشيو للرباط، صافي. فخرجونا هكاك ظلما وعدوا، لا تعويض لا والو، وحنا فيها سنين واعوام، ودازوا الاحكام على حسابنا، على حساب المالين السويقه بانه يخدموا فيها، وسدوها وحلتها مالين التنفيذ، وعقبوا واش يلعبوا بينا كي الكره. راه حشومه هذا الشيء، راه عار. هذا السيد اللي شرا هاد البلاد ولا عنده الوراق وعنده الوثائق يجي يعوض للناس، راه حشومه، راه عار، راه عار، راه عاد الدراوش وتاع اليتامى وفيها على العيالات الهجالات. راه ما عندناش، راه عاد دراوش، كاين الله تعالى والو، لا اله الا الله. ها المطالب ديالنا يعطينا، يعوض لينا بلايصنا ولا يعوض لينا من هذا. راه من 94 وحنا هنايا. محمد صالح شوقي، مستفيد من الناس ديال السويقه ديال العامريه جوج. يعني ان هاد الناس هادو داروا معنا حوار نهار الاثنين، قال لك غنديروا معكم حوار، واليوم تنتفاجئوا في الفجر انهم جاو تيريبوا لنا في محلات ديالنا اللي هي عليها احكام قضائيه، يعني ان المحكمة نصفاتنا وعطاتنا الحق ديالنا، وفي اخر المطاف هاد الناس هادو ما نصفونا، ما عطاوناش حقنا، وحنا تنطالبوا بالتعويض، يعني يعطيونا محلات فين نكونوا وينصفونا هاد الناس. راه اللهم ان هذا منكر، انتم تتشوفوا كيفاش الامور، يعني اللهم ان هذا منكر، يعني ان الناس راه تضيع، يعني الناس راه اسر هنا، راه 104 ديال البلايص، يعني الناس راه ضاعت في رزقها، يعني اللهم ان هذا منكر، وهذا هو اللي نقدر نقول، اللهم ان هذا منكر. المهم انا عندي هنا جوج محلات خدام ليا ولد الاخت ديالي، وانا دابا كنطالب التعويض. راه خديناهم حتى حنايا بشحال هذا، راه خديناهم في 2005، خديناهم بالثمن، ودابا كنطالبوا من هاد الناس التعويض. جاو ريبوا لنا ما علمونا ما والو، ودابا كنجدوهم باش يعوضوا لينا. المحل راه عندنا سنين طويلة هذه، راه اكثر من نص، راه اكثر من ربع ديال القرن، ولا اله الا الله. حنا بغينا دابا محلاتنا، ما بغينا تعويض لا والو. التعويض ديالنا هو المحل، ولكن المحل يكون رسمي. ما علموناش، ما معلومينش، وباغي اليوم نديروا المسيره، اليوم باغي نديروا وقفه اليوم، ولكن الخونة منا حنايا كل شيء تيوصلوه. المطالب ديالنا هو محلاتنا يكونوا رسميين، ما يكونش محل مؤقت، محل رسمي.